على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي المنتقى اكتب ما يسر بلا نعاية وخدمتي تقبلا يسر لسيد الورى مختارا يا باخيا جالو المختارا نافع صل والتسلم فيه أبد على الذي لك يقول من أبد اكتب صلاة لجميع الأنبياء ورسل بتسليم واذكر كتبيا نافع صل والتسلم باقتراب على النبي والآل وصحبه الكرام صلاة العز العظيم الصمد على النبي وآله والحمد رد مكائد الإداء إلى الإداء يا من أباني بمخجل الإداء عزل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بسارات لصف مدمنة مد لكل محسن ومحسنة على بسارات ترى مستحسنة وجيل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله مدد مد يقول كن يكن يا من يكون من لم تكن ناجيتك اليوم بحمد وشكر في المؤمنين يا ولي يا شكور يقول لي كن فيكون عاجي منك بلا يقدر ولا تعجي نفيت إبليس لخير أبدا إذا رجع وكل من لم يعبد وجل من قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مبجل من لم يسلموا كوي أمة النبي صلى الله عليه بتسليم رب جل إجابة تزلزل الأعداء إلى شواهم سرمدا وداء نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب للذي يهيمن حفظ أمة خير مرسل على عن الذين كفروا بالرسل قد لو من نصرا عزيزا عاجلا وبشرهم عاجلا واجلا ولسوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد عن سوي الإسلام عن ركوني إلى يداك وعن سكوني على النبي والرسول ملتد صل وسلم يا مبيد من جاد للمنتقى والآل وصحب الكرام أوصل سلامك وجد لي بالمرام يا من له الخلق كمال الأمور يا مغنيا أغنيتني عن الدمير ناجيتك اليوم وأمس راجيا ولي خديت الدون سكن حاجيا أزل أمة النبي أحمد مصليا عليه
من أمدا نصرا عزيزا يسمو الكبارا مع شقار لهم من بارا سن العديز والفروع كالكتاب عن الذي أمتنوا من المتاب رافع برفع الكتاب والفروع مع الأحاديث زاد سابروح أعطيتني جميعا دون سلبي ولي تقود سول وقت التربي ولي تقود سول وقت التلبي لأوصل الذي أريد أنفعي بي الورايا مغنيا عن مدفعي ما تقصد در لي بالمنتقى وقلت لي ما ودو صوتك وجدت لي ما لا يزال وجبا في أبد لسالين الجبا مددني مدد من لا يخفى علي شيء جدني بالأخفى نفيت كل من خلاني فهرف لمن يشاء ثواب ساكرب يا الله يا رحمن يا بشير قادر يا رحيم يا نذير ناجيت من بيتعلق معه من السيئات فشكر اسمه وجدت شكري إلى الرحمن وجدت شكري إلى الرحمن المالك الرحيم ذي الأسمان كرمني في مولدي وبلدي مكرم بالأمن سفا خلدي أكرمني رحمن إكراما كفى كليتي در وفيدي وكفى ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان عمدت عبدا يفوق سرمدا لخيرنا إبليس سوقا أجمدا قلوب جملة الإداء توجهت لخير طوري والمنى لوجهت قلوب جملة الذين أفلحوا ليتوجه وربي مسلم إلا الذين سلموني خلوا نعد مدرتي كذاك الكبل عني نفت مدرتي والبلوى بفضل مغلي يخاد الولوى لو سكوري إلى الجنات دار المنى والأمن والمنات يذكر كلي بالكتاب بلا معاداة ولا عتاب نجيت تنادي التكريم ولم يزل بنادي الكريم إلي وجهتنا خطابا مع اليقين وفؤادي تابا نصرتني فإنك النصير مع عتابي إنك البصير زمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان رددتني في الذي أحببت لي وجالب أسى سببت عجبتني جواب من تعالى عجبتني جواب من تعالى عن سنتي وقلت لي فعلا لوجهك الكريم أوصل فرجا للمؤمنين ولتحقق الرجاء مسليا مسلما على النبي
بصير كل أقرب وأجنبي وليهب للمسلمين فرحا يا من معاني أنا سا وترحا مع تبع علي مر من بلا يا من جميع خدمتي تقبلا نجي على المصطفى بعد السلام مع سلام الدار والخلا يسر لهم بالذي تعسرا فكل ما يسرت تيسرا ناجاك عبدك الخديم عبدك مرتجيا نيل المنى من عندك فعسى الذين زيدوا بالخير وباء من لم يزدوا بالدير وغرمت الأبرار بالنعيم وكفت الفجار في الجحيم سيق الذين تركوا العبادة للنار من لم يطع أبدا تهيب من أراد أن ينخد معه أبراه من ضيقه لم يدمع جزاء من بارس سلعة بكى فكل من أبكره ذو الكرسي بكى إن الذين كفروا وامتنوا من توبة راوا جزاء ما صنعوا بطونهم سكنوا الأقارب والكل منهم بسديد سارب للمسلمين ولكل مسلمات نور الذي أذهب أهل الظلمات هم الذين في الجنان يخلدون وهم بما يسر مخلدون منعوا الطوء بالاستلاب والكل بالبصر ذو الخلاب رجاؤهم محقق وملك في أبد ما لا يراه ملك بالنعو يعلو وليس ينسفي أمام بارز العلي فمنسفي بالله آمنوا وأسلموا معا ولتحسنوا لوجه باخ الخماع هو الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأسمان مني له ألف وعمد وسرور سا خدمة للمصطفى عبد سكور فرغت جملتي من المباي لمن كفاني يسوي النباي أشكر وقاد لي أداء كما كفاني أربع والجدال سبحانه وهو الكريم والعميد وكل من لم يغني فهو كميد تسليم من لله يوجه الدرر على الذي بالكفاني الخرر جزاء من جمل عن الميزان لخادم ما خاب عن الأمثال الحمد لله بلا انتهاء على ابن عبد الله سلباي براءة المختار ليس تخفى إلى علامة بنكال يخفى للمصطفى وجدت ما قد صرفا لخيرنا إبليس وهو انصرفا عدمت باطلا بحق فزم ولي إلهي كسغيدا ملك ربي مالكي كليتي حالي له كاملي ونيتي رددت بالله وبالرسول من خالف الحق ولنتسول
برأني له من شرك ومن كل نفاق وسعادات الدم برأني بعيب نفسي بالنبي صلى عليه بسلام المذنب هو الذي لم أراه ولا أراه في زيد حدا ونولا محمد صلى عليه بسلام وسيلتي له ولي خاد الكلام فراني الأقرب ترفيع اليدوم بأنني خل وحب وخديم لو خطابي وما أقدارا ولسوانا وجال خدارا أيتنا على الهدى فقلبوا ولسوانا ساخرين انقلبوا تسليم باق قاد لي صوابا على الذي أورثني ثوابا على الذي طلبك من الخديم لو سلام ذي البرية الخديم لمن لو كليتي بعد حمدي ومن خالفني أبدا ملك الذي ليس له مباي لخاد ما خاب عن المباي ناجاني الحليم والخبير وجادل الواسع والكبير فراني الجميل نعم النافع أخلاني الملك وهو الرافع جاق مكاري لمن خلنا مدرتي من ليقود المنا ملكني المليك والمليك والمالك الذي له تمليك أجرا كبيرا وثوابا وجزاء والوحد لي في رمضان الجزاء أجر الذي ما عنده لا ينفد وسل لي وما اختراه النفد خدمة خير العالمين أحمدا علي تسليما كريم أمدا فرات القلب ونفسي تيبت وبمكاري لخير صعبت يزور خير العالمين قلبي علي تسليما مزيل الألم المصطفى وجهت ما لي خادا نفا بلا مدرة فانخادا هو سفيه وسجاه بما سلمي ولا جاو محمد صلى عليه في الآل وصحبه ومن والاه مع بلاهي وما أمراضي وبرداء تنخاد لي أغراضي نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليما حبيب ربيا نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليما حبيب ربيا قلت له كل يدي في علني وسري وولي خاد ولني رفعت خدمتي إلى الوسيلة صلى عليه من أراد تبديلا رفعت خدمتي إلى الماء سند ولسوانا ساق كل من فند هو النبي والرسول والخليل وهو العبيب ويكسر الخليل تسليم باق لا يزال سمدا على النبي والرسول أحمدا أبقى سلام الكريم الزمد على النبي وسيلتي محمد على النبي وسيلتي محمد أبقى سلام الكريم الزمد يا الله يا قادر يا مقتدر
يا من إليه جود يبتدر ناجيتك اليوم وقبل اليوم ولي جعلت فدر فوق الثوم جئت بذا القصيد ساكرا لك بي وحبل خدت فضلك زنت قصيدتي في سكورا ولم تزل يا مالكي سكورا أكرمتني إكرام من ما فعل وكل من آمنت منك فعل آتيتني يا ربي من لدنك شكرا حكيما فرديت عنك باركت لي يا ربي في عروفي وخيرها وجدت بالمعروف ملكتني بكونك الكريم ما خادني تفسير والتكريم أعطيتني من خلق خزى كلما مدى من الدر معت سلما كفاني من ماله كفوا أحد بما لخير ساق كل من جاد أكرمني بقلوب الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد نجاني الله المكرم الصمد تناجيا بالكمال الكمال وجعل الأكرم أنفع الكرم ودرري بخير رد سرم أسأله كونتي القصيدة حارقة لعادة مفيدة يا حي يا قيوم صل بالسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام زلي وسلم والتقبل الكلام من على عريس العروف بما يفوق سن من معروف لنازم العروف خليل رباه يا من جواه سرور والنباح ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا خيوم يا مكرم يا نجاك عبدك الخديم سلسلة مسلما على مسلسل نجاك عبدك الخديم سلسلة مسلما على مسلسل أيس من الله عند جيولي إبليس ناديت بيا ولي أيس من الله عند جيولي إبليس ناديت بيا ولي نفع لخير الله خمل في الدري بأهل بدر نوزل بكدري نفع لخير الله في دكار كل أسلي جر مكار علمني رحمن في سفينة بأنني خديم ذي المدينة براني الله لدى كناكري من كل جانب إلى المناكر أسبأني الله فيه قرم بزار قبل مبارزي وأني خلبزا دعني الرعيم عند الداوم لو بما أخنا عن التزاوم يسر لي المنى لدى لبر من خاد لي ما خاب عن كل ولي لخاد أهل بدر وسودا من زلزل وازي والعصودا يقول لي عن يقول الله تفسير لا إله إلا الله ذاق لخير الله فيما ينبى ما زاق قلبي وأهل الجنبى
لله قد وصلت عند القلوى وسانني عما يجور بلوى كتابتي قبل لك البور كفت حياتي حيل المدور حلمني العليم عند ساخرات مما يشاء وكفاني الكافرات لم ينحني عند البور المورقات داء لخمر أو دواء فاسقات يسر الجميل عند المولكات من زانني عن جانب للمشركات هبات من لي كان عند الواسعات هذا اللي الكريم دا وزاجات مدى لي الأنوار عند سلمات وسالمين من دواني سكمات سعادتي عند الله لي ظهرت عند ذوي الملاي لم ينحني عند سبي الخمور شوارد باخ بالأمور تعارني الله لدى للكتاب من سخاوة ومن كل تاب أكرمني عند ذوي الإدراك من خادني إليه بالإدراك ناجيت يا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند ولي ناجيت يا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند ولي ناجيت يا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند ولي ناجيت بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند ولي إلى النبي رسول جاءنا بهدى متدى بكتاب جاء به فدا إلى النبي رسول جاءنا بهدى متدى بكتاب يا بي فدا أبقى تعايا بلا قسم ولا كدر من الخديم الذي ينوم معتادا يا لي الخر والأذى بخاتبة مني سلام يديم الأمن والرخدا يا سيدي يا رسول الله يا أملي صلى عليك الذي قد الذي مردا يا سيدي يا رسول الله يا أملي صلى عليك الذي قد الذي مردا يا منتخى يا إمام المرسلين من عليك تسليم من صفى بك الخلدا صلى عليك بتسليم بلا عدد من لم يكن قد مولودا ولم يلد صلى وسلم باخ لا شريك له عليك بالآل يا من سعسع فردا صلى وسلم باخ لا نفاد له عليك به سبي يا من قرب الرصد أهل المدينة مني سرمدا لكم أهل المدينة مني سرمدا لكم أبقى سلام يجيب القلب والجسد لستم دار في زوف وتوسعة يكفيكم الله في الدارين من خندا فزتم بكون ابن عبد الله جاركم وكونكم حوله ولتعبدوا الصمد صلى عليه الذي
أبخلي دا أبدا إلى شوى منا والدهر ملتعدا تسروا من آياتي خدمة خفلت مني بفضل الذي أعدى بي فعدا تسروا من آياتي خدمة خفلت مني بفضل الذي أعدى بي فعدا قد قال موسى خادم الخديم قد قال موسى خادم الخديم لمن تخدم الخديم يا زائد أنزل بالتعظيم يوم خروج شيخنا الخديم من زائري جبا بمبك باري بإذن خالق البرايا الباري خرجت يوم السبت سامين عصر لخدمة المختار في زار السفر تاريخ بموي جنيك نتي تيمير أكفكيات أن يتلم بالوور سجن ما ديكلو تاي ما ديكلو يتي ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti kuréer leen di laaj ka xam lu mu xamul laaj leen mbiram ku leen amal lu kenn amul gumba yi njaccaar laa ngi te ngeen na wedam man ku xamul laajul ku xam xaw maw layam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dalal bu mu ko xul fulaayam na jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw saytaane xamee ndigalam te jéema roylu rijaalu laay te jéema roylu rijaalu laay alxayru fi muxtaaru muxtaaru laa fi lazi nufuusukum taxtaaru qad jaakum min allaahi nooru Bamba jago kurwala sant nooru Bamba jaara noonu Yàlla ya jaara fil bari wal bahri wana la daara seytaane baneex ak bakkan ak duniya ku leen fetal daane nga noon yu bon ya Bamba jaara ñoom jaar di na si boobe seen jango ko naan filabsi qataltu fil bahri la wax seytaana kab kaboo xayral wara awtaana nobal bu engagé ba xeex ca guerre ba nuroowul ak civil keroog payoor ba wa man yuhaajir fi sabilillahi mbot maa ko yóbbu foofa doona laay diglul ma wax la waral magal ga nga xam ne Seex Bamba reyal demam ga taarix ba ma géy sa fin mooy at ma moo di lalu Sëriñ Basiiru bég ma yéena la Yàlla defaloon kalima Bidari defal ko Ibrahima ba Yàlla buur ba farataal Tabaski ak tam xarit may na ko gaay Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maxdumi fil barri farlu leen ila tanzimi la daam wesar ca mbooti yoonu géej ga laay bëgg a way ngeen xam ne Bambay géej ga boo ko xamul yaral jazaaw sakoor jawaabi Abdillah waaye loolu moo wóor nee dogoon nag dem gi wala nasaraan tegoon billaay ñëpp dañ niiraani ngir booba doomi soxna yaa ngay kaani le dox di foon ñëley doxaani ngir booba doomi soxna yaa ngay kaani ñëley dox di foon ñëley doxaani ñi ànd ak tubaab yi far di nasaraani sere mu ànd ak caawo bu caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet caawo islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soof jant fépp mel ni lambaay Cheikh Bamba daal di ñaan ci barke jiili ni Yàlla maay sefi fu fi jiili maay Xaadimu Rasuul fu sodaay ne maay ramu xarnu bi ani niiraay
bur yàlla daal di signé jox yónneen ba mu signé gaaya daal di jiital bamba isaanu al daal di waxante Seex bamba ci saaru yuusufa mu teeyu yan ba bamba ne maay na ba dëgg lislaam sëf leen ma jor leen ma danaa ko jaamu yàlla ne astaxlisu teg li nafsi maa gën a yey ca bamba doo nafsi yàlla ne astaxlisu teg li nafsi maa gën a yey ca bamba doo nafsi xalool yar kan mooy jawaabi xaadi bamba ko tontu woon wante xaadi keroog la bamba jiñ manaan billahi tey fase naa adduna jublu laayi aqbaltu dunya ilayya qablu wa biituha fasaala ani kablu wa bahdo ani adbaran walam amilla li kawni daara sulam wa bahdo li aqbaltu wa inni aqbaltu lillahi wa xaamani duma ko baada saw dinaa ko batta na dem sey góor bulak ñoom xatta bitul lati la daana saaratura bima lakallahi noomu taara waylun liman ilaa nasaara maala likay yanaala mugnatan aw maala huwa wali daara la nasaara خديمات قد هدى أوزارا إن المهاجرين والأنصار لم يعبدوا يهود والنصارى keroog la bamba teeñu fa bi yanam ba wetilu ko yàlla ba dem maayomba ngir bëgg a ràbb jamono yoneen ba tuubaali man bala xamoo di yan ba ñu yanoon xutbure ak ab daariya te attanum ko moo ko fab raw gaaya dëngañ di way te tawatul baraaya suratul axwaami lam jiyaaya man sakka fi zaalika fal yujarribi wa man yujarribi bi taxatubi jaayante naag yàlla te dootul xaj rijaal ya seere nan ko mustasaj loola taxoon Seex Bamba naan yaa xawmi sababu xaybati yaram réew mi sababu xaybati an la arada an alana min ujaa wa an akuna zaafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi ca moomaat la Bamba ci bari gis ni xaali xalbaraayal baari fekkoon na taalibe góor ca yeela mu romb góor ba góor gu yàlla la ba mu amee juróomi weer fi baari di dublu xalwatu di ñaan lil baari seytaane dem ruuxala ko nasaraan te leen jaar lay taxe fii sodaani tubaab bu yónnee fa di wisul sërga di lu ferek joon fekk fa soorek warga ca moomaat la yàlla ca moomaat la yàlla xiir borom Ndar ñu ragal Seex Bamba soppi xel ga Bamba yabal maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di nuroog bay nek baati Bamba yabal maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di nuroog gay nek baati Bamba yabal maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di nuroog gay nek baati Seex Babakar Jargaan Sëriñ Mor Maane Mbay Sëriñ Ali Juuf Lambaay ñi leen ko daane keroog doye na woo fa pencum Lambaay na leen danaa leen tàggale ay xasaay keroog doye na boole sol ci wumbal ñi kenn noo far ba jàngay dalbal mu naa bare Seex Bamba mbaa ma rendi murid yëpp ña nga naan ko mandi murid ya naan ko Bamba nas na ruuyi yow ma araftu yow faral fay nooni fi laylatil jumaati gulandaw mon ya naan ko lan